عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نقدم لكم السوبر في اي بي تاع شهر نوفمبر. الرويال نيفي سبيسيال فواياج، دونك سي اون تروس دو بوتي سبيسيال فواياج كيما تشوفوا هوني. الوغ باش نعملوا انبوكسينغ اليوم مع بعضنا لخاطر هذا برودوي ياسر سبيسيال اول مره في اوريفلام تونيزي. دونك كيما تشوفوا يجيكم في بلاستيك امبالاج بلاستيك فوالا. دونك الداخل يجيكم بيان سور في التروس هذه معناتها دو بوتي في الساشي انتي بوسيير نتاعها براندي باللوغو اوريفلام. دونك نحلو مع بعضنا اي فوالا. دونك كيما تشوفوا كل شيء يجيكم كاشتي، دونك كو سو سوا او نيفو معناتها دو لا بويني كو سو سوا هوني كيما تشوفوا او نيفو دو لوغو. دونك التروس دو بوتي هذه سبيسيال فواياج رويال نيفي. اسمها على اسمها. علاش رويال نيفي؟ لخاطر كيما تعرفوا لي كولور معناتها دو لا مارين سي توجور بلو نوي افيك توجور سيت توش دو دوري. دونك نحلو مع بعضنا نشوفوا شنو فما من داخل. كيما تشوفوا معناتها هو جاكم في الساشي بلاستيك حاطين هذايا بالذمه باش ما يجيكمش معناتها معمول ولا معناتها مش ماخذ الفورمه نتاعو. يجيكم بيان سور افيك سيت اوس هذيا معناتها فيها الهواء اللي هي باش تخلي التروس دو فواياج ديما تاخذ الفورمه نتاعها من غير ما تجيها معناتها تتغفص ولا تتهلك. باهي كيما تشوفوا هذه معناتها التروس دو بوتي سبيسيال فواياج. الماتيريال نتاعها ياسر سامباتيك. دونك c'est un espèce de cuir en fait, imitation cuir avec l'intérieur كله ساتيني متروز وساتيني وكله دي كومبارتيمون باش معناتها تنجموا تحطوا تو معناتها الجام دو ماكياج نتاعكم كو سو سوا دي بانسو ولا باغ اكزومبل دي ماسكارا. والداخل كيما تشوفوا هوني فما دي كومبارتيمون وين تنجموا معناتها تحطوا معناتها سور لي كوتي. ان جينيرال شنو نحطوا سور لي كوتي؟ الحاجات اللي معناتها باش نتوما سورتو كون فيت اون فواياج ما يلصقوش في بعضهم ولا يضربوا في بعضهم سكي بو معناتها مالوغوزمون نجم تتكسر اون بوتي ولا حاجه ومعناتها تسيب كل شيء الليكيد ولا البرودوي يهلك كل شيء. دونك هذوما سي فريمون دي كومبارتيمون دو سيكوريتي. بيان سور الداخلاني كله معناتها الباز هذه تنجموا تحطوا فيها دي برودوي بلوز امبوزون معناتها اكبر برودويات كيما دي جيل دوش دي لوسيون بور لو كور. دونك كيما تشوفوا هوني بالحق الرويال نيفي هذه دونك تروس دو بوتي سبيسيال فواياج سي اون تري بيل ايدي كادو. كيما تشوفوا معناتها تنجم تكون بيان سور ان كادو ايديال للعروسه كيما نقولوا احنا. التروسو معناتها تتحط في الجهاز بيان سور تنجموا نتوما تحطوا شنو من السيليكسيون برودوي اوريفلام كيما هي معناتها سي فريمون ان كادو ايديال. تنجم تكون زيدا مثلا ليكم نتوما وقت تبدا عندكم ان لانسمون دو كاتالوج ولا هكا ان ديمونستراسيون برودوي. دونك محلاها وحده تنجم تكون هكا داخله اون كونسلتانت عندها اون سيسيون معناتها سكين كير سيشن ولا pourquoi pas un lancement de catalogue تحط فيه لي نوفوتي لي برودوي و تحطها معناتها حتى en termes de présentation au niveau tout ce qui est démonstration تبدا فيها الماتيريال نتاعها الكل. نجم زيدا تكون pourquoi pas un outil اللي هو يخليكم تنجم معناتها تحطوا surtout pour par exemple tout ce qui est on va dire démonstration de produits, tout ce qui est surtout beauté, maquillage, etc. Donc بالحق ترفع برشا برودويات. تنجم تكون vraiment un outil de travail pour la consultante, un cadeau par exemple spécial عروسة ou معناتها très pratique pour le voyage. Donc avec la poignée, etc. etc. وبالحق معناتها c'est vraiment une trousse de beauté très résistante. معناتها تحطها حتى في الفليجة تاخذ بلاصتها من غير ما تغفص لي برودوي اللي تلقاهم الكل معناتها موجودين وسورتو محطوطين في لي زون دو بروتيكسيون من داخل tout autour معناتها دو لا بوتيكيس هذه الكل. باش تاخذوا فكره دونك على لي ديمونسيون نتاع التروس دو فواياج رويال نيفي. دونك au niveau de la hauteur c'est 17 cm كيما تشوفوا معناتها سي اسي معناتها سي اسي امبوزون ماهيش لا هي صغيره لا هي كبيره وترفع برشا حاجات. Que ce soit au niveau donc de la largeur, donc 25 cm, معناتها بالحق كبيرة كبيرة. Donc ce n'est pas une trousse de beauté معناتها très simple كالبازيك تلقاها كصغيرة هذيك بالكل. ترفع au niveau profondeur et au niveau hauteur. Donc هذا هو الحاجة بها في الرويال نيفي. Donc trousse de beauté spéciale voyage.
وكما تشوفوا هوني عندكم اكثر من 40 برودوي باش يوليو هوني. كما تشوفوا هوني دونك ما شاء الله بالحق او نيفو بروفوندور نجموا تحطوا دي برودوي اللي هما كما تشوفوا هوني دونك دي جيل دوش. بون ماذا بكم ترقدوهم الخاطر كما تشوفوا الاوتور ما تكفيش باش تسكروها، دونك انا اقترحت باش نحطوا هكا كوشي بيان سور باش قبل ما تحطوها هوني معناتها ماذا بكم فو فيريفي كو توت اي فيرمي باش ما تتبزعش وتحل معناتها تحل في وسط التروس دو فواياج. عندكم هوني لي كومبارتمون تلقاوهم على جناب، دونك انا حاطيت تو سكي كريم تو سكي فون دو تان اي تو سكي روج ا ليفر، واكيد الداخلاني نجم يكون معناتها كيما نقولوا معناتها تحطوا فيه تو سكي soins de visage, nettoyant, etc. etc. Donc ماذا بكم ديما تحطوا البرودوي الكبار معناتها كيما هكا وصغار تكاليوهم معناتها باش ما يقعدوش يتحركوا في وسط الترافلر معناتها البيوتي كيس. فوالا كيما تشوفوا هكا. دونك فوالا دونك كيما تشوفوا نجموا تحطوا plusieurs parfums, des crèmes, des nettoyants et tout ce qui est معناتها maquillage pour les yeux avec les mascaras, les crayons, les rouges à lèvres, les vernis. Donc كيفاش نجموا تاخذوا هذه دونك التروس بوتي سبيسيال فواياج رويال نيفي. دونك كان في شهر نوفمبر لازمكم تعملوا 175 نكتة باش تاخذوها 49 دينار 949.900 ولا كان عملتوا 200 نكتة تاخذها 29.900. دونك الحاجة باهية مع البرودوي هذا اللي هو تاخذوه في نفس الشهر في نوفمبر. اون فوا تعملوا لي بوان نتاعكم لي بي بي نتاعكم تاخذوه في نوفمبر. والسربريز الثانية في شهر نوفمبر اللي هي ما عندكمش كان التروس دو بوتي هذه، عندكم برشا حاجات. وانتي انت شنو اخترت؟ ميرسي أميرة. بالنسبه لي انا نتصور الناس الكل باش تعرف شنو اللو دو برودوي اللي انا اخترته. الحقيقه في السوبر في اي بي هذايا اللي كادور كلهم محليهم، سوف كو انا سي تري امبورطون بور موا كيما اوريفلام علمتنا هي العنايه بالبشره نتاعي. الحاجه الاخرى اللي خلتني باش نختار اللو هذايا باش نشوفوه مع بعضنا هو انها اول مره تصير في اوريفلام نحطوا في البروغرام في اي بي دي برودوي دو سوان دو لا بو سورتو لي برودوي نوفيج. دونك فرصه لا تعاد، نخليكم تمشيوا معايا لسال دو بان بتاعي باش نكتشفوا مع بعضنا الجام تاع البرودوي اللي اختارتها انس. خلينا نشوفوا مع بعضنا شنو ما لي كود كور نتاعي. الوغ سي دو برودوي، البرودوي الاولاني اللي هو لو نيتويون انتيليجون نوفيج والثاني هو الماسك دو ني نوفيج. نحكيو على النيتويون انتيليجون نوفيج. علاش سميناه نيتويون انتيليجون؟ خاطر فريمون إلي تري انتيليجون. اون جينيرال احنا استنسنا ديما كي نغسلوا الوجه نتاعنا ونحسوه نظيف بالكدا لازم ديما يعمل لك الرغوه وكل الكشكوشه هذيك، دونك صابون جل نيتويون، دونك اي حاجه ترغي وكي ترغي ميم لو شامبوان نحسوا انه ولات البشره نتاعنا ولا شعرنا نظيف. المره هذه بالنيتويون انتيليجون نوفيج لو برودوي هذايا ان موس با، ما يعملش موس. دونك كيفاش يخدم؟ الفورمول نتاعي سي فورمول تري انتيليجونت، فورمول جديده ياسر متقدمه، تكنولوجي متقدمه في النيتويون هذايا انه ينظف من غير ما يرغي. دونك فما ماده نحيناها من البرودوي هذايا وعوضناها بفورمول اخرى دونك اللي تخلي البشره نتاعنا نظيفه 100%. تحسوا كيف تنظفوا وجهكم بالنيتويون انتيليجون انه التكستور نتاعو من اللون كاينها مزيته شويه ومن بعد تولي كيما الميلكي كيما الحليب، بعد كي تغسل وجهك تحس اون سوبليس انكرويابل. بالحق نحسوا روحنا كاينه ننظفوا في البشره نتاعنا مي او ميم طون قاعدين نعملوا لها في ايدغاتاسيون، دونك نعتنيو بالبشره نتاعنا. راهو كي نوصلوا ان سيغتان اج لازمنا نوليو نختاروا ان تري تري بون نيتويون اللي نغسلوا به البشره نتاعنا. راهو نوصلوا للعمر انه ما عادش يساعدنا البشره نتاعنا، ما عادش يساعدها انها تستعمل دي برودوي موسون. اي حاجه تعمل رغوه راهي اون جينيرال تشيح شويه البشره نتاعنا. كي نكونوا صغار سي بون البشره نتاعنا تتحمل، سورتو كون بعد نحطوا دي هيدراتون دي برودوي هيدراتون وكل، دونك سافا. كي نكبروا في العمر لا، راهو البشره نتاعنا عمال نكبروا في العمر عمال تولي شيحه. العباد الكبار ينجموا يلتمواني وحتى احنا في العمر من 30 لفوق نجموا زاده نحسوا ان البشره نتاعنا بدات بشويه بشويه تولي ديزيدراتي. هذاك علاش هوني عملنا اون فورمول اللي هي في الجام نوفيج. دونك تعرفوا لا جام نوفيج هي سي لا جام انتي اج، دونك باش نستعمل دي برودوي انتي اج لازمني نعطي
دي برودوي اللي هما يحميو البشره. هذاك علاش هوني فما حاجه اللي هي فريمون نعرفوها من قبل، الزيت هو اكثر حاجه تنظف البشره نتاعنا. هذاك علاش الفورمول نتاعو هكا راهو مش على خاطر فيها برشا زيت، اللي خاطر فيها زيت انه الليبوغراس ما ينجموش يستعملوها، نو قلت لكم سي اون فورمول انتيليجونت، فورمول سحريه تتماشى مع كامل انواع البشره وتنظف على الاخر البشره نتاعنا. حاجه ثانيه انك ما تستحقش باش تستعمل تونيك، تعرفوا اللي قبل كان عندنا جل نيتويون ومن بعد تونيك، هوني سي انتيليجون دونك فيوستو ان تونيك شنو كان يعمل؟ هو كان يحضر البشره باش تستقبل اللي باش نحطوه الكل من بعد. دونك هذاك علاش البرودوي هذا يعجبني على الاخر، خاطر جاي بو ديزيدراتي، والحقيقه كي نغسل وجهي ولات نحس بكونفور، ما عادش نحس البشره نتاعي ولات هكا تتجبد ولا تحرقني ولا نحسها شايحه اكثر. دونك نولي نجري باش نحط الكريم فيسا باش نتفرهد، توا لا جو برون مون طون نغسل وجهي وانا فريمون عامله بون كيف. تعالوا نشوفوا لو برودوي الثاني، الماسك دو نوي. الوغ توا ولات التوندونس انه ما عادش نستعملوا برشا لي ماسك في النهار، بيان سور ماسك الاخضر والاحمر والالوان الكل كي وتقعد تستنى فيهم ومن بعد تقعد تنحي فيهم وكل. علاش؟ على خاطر لي ماسك هذوك اون جينيرال هما يتريت كلكو شوز، حاجه برك، وبيان سور كي نكبروا في العمر ونوليو نستحقوا حاجات اخرين. شنو هما الحاجات اللي نستحقوهم؟ حاجه باش تعاوننا على تجديد الخلايا البشره نتاعنا بسرعه كبيره، حاجه اللي تخلينا نغذيو البشره نتاعنا، وحاجه اللي تقوي لنا ليلاستين والكولاجين في البشره نتاعنا. بيان سور هوني ندخلوا في الانتي اج. هذاك علاش عندنا لو ماسك دو نوي نوفيتش اللي هو من مجموعه نوفيتش اللي هي المجموعه الكبيره في اوريفلام، ومجموعه انتي اج بيان سور. دونك الماسك هذايا نحطوه في الليل. دونك باش نقول لكم كيفاش تستعملوه بيان سور، نحطوه في الصباح ونقوموا جست نغسلوا وجهنا ونعملوا الروتين نتاعنا. دونك هوني العباد اللي تستعمل روتين كامله، دونك تستعمل الروتين نتاعها كالعاده، تغسل وجهها بيان سور، تعمل كونتور دي زو، السيروم، وهوني في عود تحط لا كريم دو نوي، تولي تعوض بالماسك دو نوي. وهذا عندنا اكسبيريونس بيان سور، انا ما نحطش الكريم دو نوي ونزيد نحط فوقها الماسك. دونك نحط ديما نعوض مره في الجمعه ولا مرتين في الجمعه انا وحاله البشره نتاعي، خاطر سو ماسك اللي فريمون ماجيك. راهو يا جماعه ريت كي تبدا وجهك تعب على الاخر، ترقد وتقوم الصباح فريمون وجهك انكور تعب اكثر، عرفت منفوخ وظاهر عليك التعب، يبقى تستعمل الماسك هذا تقوم الصباح البشره نتاعك سوبل ضاويه متفرهده. دايوغ اون فيت الماسك هذايا نقولوا ديما يل رومبلاس 8 سوايع نومه بروفوند، معناها مش هكا نومه متقلق، يبقى يل كانك عملت 8 سوايع نومه مرتاحه على الاخر. دونك شنو نلقاو فيه الماسك هذايا؟ نلقاو فيه ثلاثه حاجات. نلقاو فيه ويل دو انكا انشي اللي هي تعاون برشا على تجديد خلايا البشره، ريش اون اوميغا 3 اوميغا 6، كيف فيها دي فيتامين، هذا يتعاون على تجديد خلايا البشره في الليل بيان سور، وطني احنا نبداو راقدين. ونلقاو فيها البور دو كوبواسيو، دونك هذه بورز دا كيف نلقاوها في لي فوري امازونيان. دونك كيف كيما الويل دو انكا انشي اللي هي تعاون برشا على ليدغاتاسيون دو لابو، تعاون باش تشد الماء في البشره نتاعنا. دونك البشره نتاعنا تولي اكثر مرويه بالماء واكثر متغذيه. دونك الحاجه الثالثه اللي باش نلقاوها اللي هي لاسيد هيالورونيك. تعرفوا ان لاسيد هيالورونيك نستعملوه برشا توا في لي برودوي انتي اج. لاسيد هيالورونيك موجود ديجا في البشره نتاعنا بصفه طبيعيه، دونك هوني نحطوه في الكريم. علاش؟ باش نزيدوا هو لاسيد هيالورونيك على باز خزان يكبتي الماء، يشد الماء اللي للتغذيه البشره نتاعنا. معناها احنا عندنا خزانات في البشره نتاعنا اللي هما ياخذوا تبدا الحصه نتاعهم من الماء باش يغذيو البشره نتاعنا وتكون البشره نتاعنا مرويه. دونك هوني زدنا في الماسك هذايا لاسيد هيالورونيك باش البشره نتاعنا تكون مرويه اكثر وتولي بلوز هيدراتي. اي او ميم طون اون فوا نزيدوا نعملوا هيدراتاسيون دو لا بو. العباد الكل تعرف الشيء هذايا، قد ما تيدغاتي البشره نتاعك قد ما البشره نتاعك تولي غوبولبي، دونك اقل يغيد لا بو تاغن، ما عادش نساوها ديما بشره ضاويه، ديما ان اكلا في البشره نتاعكم. دونك هذاك علاش ننصحكم انكم تجربوا زاد كيفي انا البرودوي هذايا وباش تروحوا فريمون امورو به للي فيرتو نتاعو، معناها للريزولتا اللي باش تلقاوها من بعد، للفوائد اللي باش تلقاوهم في وسط الماسك هذايا. مي حاجه اخرى زاده واللي تري بيان كي نحط الماسك هذايا في الليل ريحته بنينه على الاخر. دونك حتى ريحته عرفتك اللي كونفورتابل، التكستور نتاعو كونفورتابل. دونك بالحق تنجموا تعملوا نومه عميقه لمده 8 سوايع وتقوموا الصباح بوجهكم متفرهد. دونك هوني لازمني نسالكم السؤال وتقولوا لي من بعد في لي كومونتير نتاعكم، اسكو انس عندها الحق باش تختار
لي دو كود كور هذوما ولا لا. وانا جو سوي سور سيغتين اللي نتوما زاد باش يعجبكم بركم جربوهم وتفكروني. وتوا قبل ما نتعداو لسنده ونشوفوا معاها شنو هما لي برودوي اللي اختارتهم، خليني نفكركم انكم كي تعملوا 175 نقطه دونك تاخذوا اللو هذايا ب 49 دينار و900. باغ كونطخ كي تعملوا 225 نقطه تاخذوا البرودوي هذا ب 29 دينار و900 هكا هاو. ما تنساوش راك تعديه في نوفمبر تاخذوا في نفس الشهر دونك في شهر نوفمبر. أنس أنا حبيت النوفيج mais comme ce mois de novembre j'ai le luxe de choisir ما بين 3 choix de luxe أنا اخترت حاجة سبيسيال. تبغوا تعرفوا شنو هي؟ تبعوني نوريكم الشوا نتاعي في السوبر في اي بي دو نوفمبر. زعما شنو؟ ترى دونك هذايا لو ساك اكواريان شوفوه معايا. دونك شوفوا لي ديتاي نتاعو. دونك سي لو ساك اكواريان تبع الكوليكسيون اللي ريتو منها البوشيت والساك في اكتوبر. دونك للعباد الجدد اللي ما خلطوش عليهم vous avez l'occasion باش تاخذوا لو ديرنيير ارتيكل واشب ارتيكل من الكوليكسيون. دونك لو ديتاي نتاعو سي لي ديكوب au laser, c'est des découpes fines. Donc détail les accessoires en métal doré, le petit rappel de rose et surtout اشب حاجه. دونك شوفوها معايا سي الكبر نتاع الساك et la pochette. دونك فيه اون بوشيت من الداخل تتسكر وترفع على الاخر. دونك سي ان ساك يصلح للشوبينغ لتو لي جور. تنجم تحط فيه حتى الاورديناتور نتاعك صغير يحط لك دبش اللي تستحقهم الكل. اي سي ان ساك توندونس اون تري تري بيل كولور. دونك براندي اوريفلام بالدوري براندي من الداخل زاده. الباهية البوشيت elle est détachable. Novembre شهر luxe فيه le programme premium de l'année, le super VIP avec le choix des produits. Novembre شهر spécial ياسر مع Oriflame فيه le programme premium de l'année avec le super VIP avec 3 choix de cadeaux exclusifs. Quel que soit الاختيار نتاعكم مع أميرة la trousse de voyage مع أنس لو سيت نوفيج ولا معايا أنا لو ساك أكواريان مطلوب منك تعدي 175 نقطة وتاخذ ان دو سي شوا 49 دينار و900 و انكور ميو تعدي 225 نقطة في نوفمبر وتتمتع في نفس الشهر بالكادو نتاعك 29 دينار 900. ما تفلتوش على رواحكم الفرصة هذيا سي أ موا بريميوم اكسكلوزيف اي لوكس. وانت شنو تختار؟